لو نسيته تبقى خسران. لو نسيته تبقى خسران، ماليش فيه. السلام عليكم ورحمة الله، وبداية فيديو جديد، فيديو تحدي الرمال المتحركة. فتعال نبدأ الفيديو. Everybody fucking jump! الله الله على الرمال المتحركة. بداية العواصف. يلا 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 يلا. اهلا بكم من جديد، وان شاء الله النهارده هنبدا التحدي، واول واحد هنبدا بيه هو عبد الله، وربنا يستر يغرز ما يطلعش تاني. يلا يا وحش. يلا نج، يلا نج، يلا نج، يلا يلا يلا. اطلع اطلع. الله عليك، الله عليك يا بطل. عاش اغسل اغسل. عاش. دار المرار دي. اغسل رجله. لا بابا امزح فيني، تعال ايدك يا كما كنت. والحته دي يا رب. لا الحته دي اقسم بالله يا دي الليون يا ده النعل. خلي فيه اثاره شويه. امسح لا سنة خلاص. خلاص كما كنت. لا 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 دي الحته دي قويه يون. حاول طلعنا. راح تغطس جوه. ومعنا المتسابق الثاني وهو محمود، فيلا بينا نبدا. لا شكلك هتغرزني انت. يلا يلا محمود تعال تعال هني في المعكر. مالك على العيال يا جدع. طب يلا يلا. لا خلي بالك من العيال يا بنت. يو لا هي ده ولا مش ده ولا اللي هناك ده؟ انت جرب جرب حيث ما تلقاها. قاعدة تنزل الخربان ده. انا عارف انها بتنزل. يا انزل ما شافت الصورة. ما كنت تصدفها يا انت. لا يا تنزل لتحت والله. انزل يا حمار. على اخر والله. لا ورب ولدي. بابا بس يا عبد الله. يلا يلا انزل. انت جبت اخرك على لتحت. جبت اخرك لتحت. يا جماعة ابويا قط طويل عبد الله. لا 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 تنزل. عم نطلع برا بعض. اطلع برا خالص. طب يلا اطلع. اطلع واحدة. ابويا يا جدعان. ابوك عبد الله. يا قطع منك انجز. يلا محمود يلا. ايه الافوره داي؟ قادر انا طلعت مره واحده في هنيسه. ايوه ايوه صفي نار. صفي نار هي بترفع رجليه. عين عين يلا. يلا يلا هيك. الله الله يلا يا ويا رب توكل. يلا دن على وحش. والآن مع المتسابق الجبار صاحب القلب النار عبد الرحمن. هنبدأ دلوقتي التحدي، وإن شاء الله مش هيطلع تاني. ادعوا معايا إن شاء الله ربنا ما يطلعه تاني. أيوه نزل. نزل التاني يالا. نزل التاني يالا. ولا بقيت أطول منه أديك يا عبد الله. يلا الصورة مع عبد الله. ولدي حماتي. لا يوه الله الفيديو والله. ولدي حماتي. هو ولد عمك على فكرة. يلا الوحش بتاعنا مش عارف يطلع رجله. القلب
اسمه رماد. وصاحبنا الله اكبر الله اكبر. لسه عايش. اطلع يا وحش. صعقاه. يا جماعة الوان ايوه. عاوز غطاء. تحدي برضه نكمل التحدي انه واحد انا وانت المره ده اسمها صور. عبد الله. لا ما واحد فيني يبدل انا هشيل عبد الله، يعني اشيل زي دي وانزل بيه نشوف هو هاخدنا الكد تاح ايوه وانت تصورني تمام. وانت بعدين تعملها زيك. ماشي يلا. طبعا انت فهمتوا الموضوع. والمتسابق الجبار هيشيل دلوقتي عبد الله وهينزل بيه وهنشوف هيطلع بيه ولا لا، واذا كان خسران يتحمل العقاب. طبيعي على كتفك يا حبيبي. هنموت يا جماعة. لا اله الا الله. لو نزلت تبقى خسران. زي ما كنت. الله الوطن. لو نزلت تبقى خسران. لو نزلت تبقى خسران ماليش فيه. ماليش فيه. اطلع اطلع. لو نزلت تبقى خسران. ايوه البطل بتاعنا الهمام وحش. اطلع يا جبار. طبعا هو مرتاح من فوق على كده. بس ده كويس من فوق. البطل الهمام. ايوه عاش عاش. يلا نجم. الله يا نجم. تحدي حوده. لا دقيقة تشيل ازاي؟ تشيل زي كده تمام. يلا يلا يلا. مش مهم انا فين، المهم انت انزل. انزل بيه. انزل يا ايه. اطلع يلا يا وياده صوت. ارجع كل ما ترجع في ادون والله. انا اخش معاكم بس بدي احيلك تلفوني وقع. شد انزل لسه فيه والله على الاخر. طب يلا اطلع. ما تثبت انت تاني. بس دقيقة يا حبيبي اطلع انا الاول. لما تتحركش انا قلبي يوقع على الواحد. اوعى يوقع. 1 2 10 8 9 7 6 5 4 10 1 3 اطلع يلا صوتي. يلا يلا تقدر خلاص تعبت انا خالد. بس خلاص اللي وقع منا. يا نجم ايش شعورك بعد المغامرة الثلاث مغامرات دول اللي هم زي العسل؟ وقف فير. ايش شعورك؟ قول اي حاجة. بالخوف والله يا جدعان. بالخوف بس؟ ايوه. ولا نجم؟ وخايف من اوقع. الله عليك. مش عارف ايه تعال. امان عبد الرحمن طلعك وهو واقف. ايوه. طب بس قدام حلقة. انا وزني ثقيل. انت قاعد يا حبيبي. وزني ثقيل انا بعد ما طلعت انا وقاعد قمت بيه.
وزن تقيل. على نفسك يا الله، ايه رايك نيني؟ يعني كان تحدي خطير، والله تحدي خطير على الاخر. على الاخر. ابكي نجم التحدي على القناه. يلا نجم، يلا. الله الله، شبكه اقسم بالله، شبكه. وبس كده انتهى الفيديو بتاعنا، ولكن الفيديو هذه بتاعتنا لن تنتهي. وفي الاخر لا تنسى اشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. اي فيديو ضرب نار بينزل لازم تشوفه اول واحد، وكده واللايك بتاعك والكومنت الجميل. وهشوفك الفيديو الجاي. سلام.